3، -4، وهنا -1، -2، -3، -4. تمام. وهنا 1، 2، 3، 4. نجي أول نقطة، باوع لي للنقاط اللي هي 2 ب4، 2 بال x و4 بال y، فراح تكون النقطة هنا، هاي النقطة A. تمام. النقطة اللي وراها اللي هي -4 ب2، -4 بال x و2 بال y، فراح تكون هنا النقطة اللي هاي نقطة B. تمام. وعندك النقطة C اللي هي -2 ب-4، -2 بال x و-4 بال y، عفوا -2 بال x و-4 بال y، فراح تكون النقطة هنا اللي هي هاي ال B. تمام. عفوا ال C، هاي النقطة C. فإذا اجيت رسمته، تمام، شوف راح تكون النقطة قائمة وين؟ الزاوية قائمة بيها هي بال B. باوع الزاوية قائمة وين؟ بال B. وشلون عرفت الزاوية قائمة؟ جبت ميل ال AB وال BC، طلع لي -1. إذا طلع لي -1 إذا الزاوية قائمة. السؤال الأخير عن نفسه، نفس السؤال، يعني ما بي أي فكرة، نفس الفكرة. طلاب هنا نبرهن ان المثلث AB، طبعا نقطة C ونقطة B والنقطة A قائم الزاوية، وحدد لي الزاوية. قلنا احنا ناخذ ميل كل نقطتين، تمام، ميل ال AB وميل ال BC وميل ال AC. بعدين اذا نشوف اثنين.